we asked Frank Gehry to build us a concert hall. Bill, Bow Bill. Snoopy Stationery? Dear Mr. Gehry, would you please build a concert hall for our town? We may not be the biggest city or the prettiest, but we were the first city in America to abandon the metric system. Frank Gehry, you're a genius! Behold, the new Springfield Concert Hall. And none of this would have happened if not for a letter I received from one little girl. I wrote that. يمكن في كتير منكم شاف ذا سيمبسون، كرتون أمريكي كوميدي شهير. كان في حلقة معينة عن المعماري فرانك جيري، والفكرة اللي جت له وهو بيصمم والت ديزني كونسرت هول في لوس أنجلوس. كانت الحلقة دي بتبين إن أحيانا ما فيش تواصل ما بين المعماريين والمجتمع في فهم الغرض من تصميم معين أو فهم القصة والكواليس وراء التصميم ده. وأعتقد إن دي أكبر مشكلة في العمارة، وهو عزل المعماريين نفسهم والمصممين عن الناس. بمعنى على سبيل المثال، عملت استبيان مضمونه لو عملنا محاضرة مثلا عن التصميم الداخلي للبيوت السكنية وتأثيرها على مودك، مين اللي هيحضره وكم النسبة المتوقعة اللي انتوا شايفينها؟ تعالوا نشوف النتيجة. كانت الأغلبية بين نسبة الحضور هي 70% أو أكتر معماريين أو مصممين، والباقي أقارب أو أصدقاء الاتنين. وهي دي للأسف مشكلة الناس اللي بعد كده بتتعامل مع معماري أو انتيريور ديزاينر عشان يصمم البيت بتاعهم. وطبعا جزء كبير من المشكلة بيجي بسبب توجيه الإعلانات على النوع ده من الندوات أو المناقشات للمختصين نفسهم، سواء كليات ومعاهد عمارة أو مكاتب استشارية أو غيره. وإعلانات نفسها بتكون في مجلات ومواقع معمارية برضو بتصب في ناحية المختصين فقط، فتلاقي الناس غير مختصين معزولين تماما، وده بيعود بالسلب للطرفين، المعماريين والمصممين والعملاء. وباستبيان تاني جمع ما بين معماريين مصريين ودوليين كان مضمونه ايه المشاكل اللي بتواجهك مع عملائك وخصوصا في بداية المشروع. وكان الموضوع مقتصر على المشاريع السكنية، وكانت الإجابات كالتالي: إن بعض العملاء مش ملمين ببعض الأساسيات اللي بتاخد وقت كبير جدا من المراحل الأولية للمشروع علشان يكونوا على نفس التراك مع المعماري. النقطة رقم 2، إن بعض العملاء بيكون عندهم احتياجات غير مناسبة للمشروع، وبالتغاضي عنها ممكن وقت وتكلفة المشروع يقلوا بنسبة كبيرة جدا. هنا ممكن أحكي لكم حكاية. كان عندي من 9 سنوات تقريبا عميل شاب كان عنده قطعة أرض مناسبة جدا لأسرته. كانت أسرة صغيرة بتتكون من 4 أفراد، وحتى لو نفترض إن في المستقبل الأسرة دي بقت 6 أو 7 أفراد. كان البيت مكون من دورين ونص، مساحة الدور 160 متر مربع تقريبا، ودور كمان لجراج، دور بدروم، جراج وحمام سباحة على حديقة خلفية. العميل كان مصر انه يبني دور بدروم تاني عشان يعمل فيه جيم خاص وبعض اماكن التخزين. ما كانش مدرك بالتكلفة الرهيبة لحفر وتنفيذ ادوار البدروم، وللأسف وبعد تصميم وتسليم بدائل مختلفة بدون انشاء الدور التاني البدروم، هو رفض كل البدائل دي وكان مصر ان هو يبني دور تاني. المشروع المفروض كان يخلص في 2 سنين، وفجأة السنة اللي فاتت اكتشفت انه لسه ما انتهاش من المشروع بسبب انه خرج اوت اوف بادجت، وان ما قدرش يكمل عملية الانشاء. فبالتالي لازم تكون على دراية بالاسلوب والخطوات الصح اللي تفكر فيها في احتياجاتك، وازاي تكون منطقية ومناسبة لوضعك الحالي والمستقبلي. وده بيجي بس بالاحتكاك ومناقشة المختصين اللي عندهم تجارب مختلفة ممكن تفيدك.
ولما تيجي تفكر في الوقت ده هتلاقي ان من السهولة جدا الوصول للناس عن طريق وسائل الاعلام الجديدة زي السوشيال ميديا، وبالطريقة دي ممكن خلق حلقة وصل ما بين المتخصصين والناس علشان تكون وسيلة لتنمية بعض المبادئ والاساسيات للناس، فكل واحد يوصل للي عايزه بسهولة. لما المعماريين بيخلصوا تصميم معين بينشروا صور المشروعات او الرسومات على السوشيال ميديا، واللي بيفهم الكلام ده واللي بيديها لايك وقلوب هتلاقيه هو في اغلب الاحيان برضو معماري او مصمم او حد بيجامل. فما اعتقدش ان الصورة هي المهمة، اعتقد المهم اكتر هو القصة اللي ورا الصورة، قصص النجاح والمشاكل اللي واجهت المعماري نفسه والعميل، وايه الفرق ما بين التصميم ده وغيره. هو ده المهم علشان نخلق وعي اكبر بتصب في سوق العقارات عامة. وممكن الخص لكم الحلول اللي من وجهة نظري ممكن تكون مجدية، بس بعد الفاصل. اعتقد ان ممكن من الحلول اللي تكون مجدية خاصة للمعماريين الشباب اللي عندهم مرونة اكتر للاندماج مع الاساليب العصرية الجديدة للتواصل مع الناس، هم 3 نقط ممكن نشتغل عليها. 1، ان المعماريين المختصين يقدر يغير تفكير الناس عن طريق السوشيال ميديا وخلافه، ان التصميم السليم ضرورة وليس رفاهية. 2، هو اعتبار العميل شريكك في العمل مش زبون، واعتبار المعماري نفسه مش بس مهندس بل وهو شخص مترجم لخبراته وأفكاره للناس بطريقة بسيطة ومستساغة. 3، بعد الوصول للناس عن طريق وسائل الإعلام الجديدة زي السوشيال ميديا تيجي عملية خلق حلقة وصل ما بين المختصين والناس وتنمية المبادئ والأساسيات للناس عشان نساعدهم إنهم يعيشوا حياة أفضل. مفيش شك بأن في كتير من المصممين المبدعين في الشرق الأوسط والدول العربية يقدروا فعلا يوصلوا لتصميم مبدع، ولكن اللي شايفه أكتر أهمية هو عمل مانيفستو خاص بكل مشروع أو بكل بيت مختلف عن الآخر، لأن احتياجاتنا مختلفة، والمانيفستو ده بيناسب الاحتياجات الفردية والظروف الخاصة بيك أنت شخصيا بشكل منفرد، ويدعو للسعادة والإقبال على حياة أفضل، ولا يكون مجرد إنتاج ما قمنا به. لو الموضوع عجبكم وأثار اهتمامكم من فضلكم عرفوني، ومنتظر اقتراحاتكم في الكومنت تحت الفيديو ده، وما تنسوش تعملوا سبسكرايب عشان تقدروا تتابعوا الحلقات الجاية. سلام.